بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. ما شاء الله ما شاء الله. ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ما شاء الله ما شاء الله. أديتم وزينتم. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. ووصى سبحان الله ما شاء الله. أحسنت. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا مسلمون. وفقنا الله. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت
إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. سبحان الله، ما شاء الله، أحسنتم وزينتم. قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا. سبحان الله، صلوات الله وسلامه عليه. ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. أيوة، ما شاء الله، سبحان الله. ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. الله، يا سلام، وفقنا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. الله، قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم. نعم، آمنا بالله. وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى. ما شاء الله، جميل جدا، حزين. وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم. سبحان الله، ما شاء الله، أحسنتم.
لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. الله سبحان الله. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله. سبحان الله. جميل جدا، ممتاز، رائع، حلاوة. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. نعم، هو الله. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ما شاء الله، مقام ممتاز جيد. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صدق الله العظيم. ما شاء الله، ما شاء الله.